السر الخطير اللي يخلي جوزك يتعلق بيكي وما يقدرش يبعد عنك. والسر ده حاجه بسيطه جدا، انتوا بس اللي بتنسوا تعملوها او مش بتركزوا فيها. عايزه تعرفي تعملي ايه؟ صاحبيه. والله زي ما بقول لك كده، عشان الصحوبيه بتعيش اكتر وعمرها اطول من الحب. سامعاكي طبعا يا اللي بتقولي لي يعني اعمل ايه يا نانسي، مش فاهمه، انزل معاه على القهوه يعني ولا اجيب في سيره البنات الحلوه اللي معاه في الشغل؟ اكيد لا طبعا. بصي يا ست، خليه يحكي لك ويفضفض معاكي واسمعي له، بس اوعي تقعي في الغلطه دي. اسمعي من غير ما تنتقديه ولا تحسسيه بطاقه سلبيه حتى لو هو غلطان. من الاخر بلاش ترميه وتقولي له ما كانش المفروض تعمل كده، عشان ما يقفش عليكي ويبطل يحكي لك. احنا عاوزينه يبقى دايما مطمن وهو بيحكي لك. طب تعملي ايه بقى بعد ما حكالك وطلع اللي في قلبه؟ لازم تحسسيه انك بتطبطبي عليه وطلعي افكار تساعده. ممكن ما تكونش النصيحه دي عمليه، بس على الاقل مش هيحس انه لوحده وهيعرف انك في ظهره. مره في مره علاقتكم هتبقى اقوى من الاول، ومش بس هتبقي حبيبته، هتبقي كمان صاحبته الجدعه، وهتبقي بير اسراره بدل ما يدور على ساره اللي كل يوم بتعزمه على الكافي في الشغل. وبكده تبقي ضربتي عصفورين بحجر واحد. جربي الفكره دي وقولي لي في الكومنتس ايه النتيجه.